تبارك الرحمن، تخبل شكله، ريحته تجنن. البصل. مساء الخير. عندي هنا خاشوقة معجون، ربع خاشوقة فلفل أخضر حار، أضيف له فلفل حار شوية، دبس الرمان، شوية زيت الزيتون. اليوم أحضر كباب طاوة. شوفوا الطريقة وياي. عندي بصل ناعم ثارمته، ملح، أضيف عليه فلفل حار، فلفل أسود، كلها خلطة بيدي، وبعدين عجنة ويا العجين اللحم. هاي شكل الكباب، سويته على رولات، وهاي همين شوي عرضته. هالمرة راح اسويها بالطاوة. هاي همين حصة جاري النرويجي حضرته، راح ادزه له، كلش طيب، جربوه ما تخسرون.